مرحبا، اهلا وسهلا بيك. هاك جيت. هاني جيت، جبتك معايا واحدة ذهب وثلاثة. أيوة مرحبا، شرفوا بيك، اكيد فرحانين بالتتويجات نتاعك. c'est sûr، اما التتويجات هذوما ما جاوش بلاش، برشا حاجات صارت. لا، بالمعاناة، برشا حاجات باهيين وخايبين معاها. هذه ميداليات المعاناة معناها. ميداليات خاصة برشا، فما برشا تنبير، فما ناس مش مستعرفة بيهم، فما ناس مش معبرتك، فما ناس لازم فما عباد يحبوا يقدموا الحكاية على خاطر هما ما نجموش يعملوها، donc لازم فما. اما التوانسة الكل فرحوا بها والحمد لله، فما برشا توانسة فرحوا لي و c'est ce qui est important. ما عندنا ما نسمعوا اليوم. لا عندكم ما تسمعوا، واستناوني في برنامج l'interview نهار الثلاثاء على قناة حنبعل باش تسمعوا حكاية الميداليات والمعاناة نتاع ساره الأجوري.